السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الترموديناميك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على لو بروميير برانسيپ دي ترموديناميك. الوغ الحصص الفايتين شفنا فيهم لو ترافاي لا شالور اكسيتيرا. اللي ما شافش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم. قبل ما نشوفوا لو بروميير برانسيپ دي ترموديناميك خاصنا نشوفوا واحد الانرجي مهمة وهي انرجي انترن. صافي، يعني الطاقة الداخلية U. الوغ حيت كنهضروا على انرجي انترن، هي واحد لا فورم دو انرجي، يعني شكل من اشكال طاقة ميكروسكوبيك. مزيان. الوغ حيت كنهضروا على انرجي انترن فاننا كنهضروا على لو فالور موين دو انرجي توتال. مزيان. حيت نهضروا على لو فالور موين دو انرجي توتال يعني كنهضروا على انرجي توتال. سي كوا سا ان انرجي توتال؟ يعني جمع الانرجي توتال كامل، يعني انرجي سينيتيك بلس انرجي بوتونسيال بلس انرجي دو اتراكسيون. مزيان. حيت كنهضروا على انرجي سينيتيك يعني كنهضروا على الموفمون، الحركه. بوتونسيال انرجي بوتونسيال انرجي اتراكسيون، هنا كنهضروا على لا فورس دو اتراكسيون، كنهضروا على التفاعل ما بين الجزيئات. باش نبسط لكم الانرجي انترن، نفترضوا ان عندنا واحد السيستيم كما كان، يقدر يكون سوليد، يقدر يكون ليكيد، يقدر يكون غاز اكسيتيرا. المهم انه كيتكون من جزيئات مولكول. هاد الجزيئات هادو نورمالمون اش غادي يديروا بيناتهم؟ بزاف د الحوايج. الوغ اول حاجه تقدر تكون حركه تقدر تكون عباره على روتاسيون، دوران. تقدر تكون عباره على فيبراسيون. تقدر تكون عباره على حركه خطيه اكسيتيرا. يعني كيديروا لنا موفمون. بلس اشنو كيديروا اخر؟ كيديروا واحد لا فورس دو اتراكسيون، يعني تفاعل الجزيئات فيما بعضها. هذا الشيء كامل يؤدي الى شكل من اشكال الطاقه. هذا الشكل من اشكال الطاقه وهو الانرجي انترن. سي تري بيان، هذا هو التعريف ديال الانرجي انترن. الوغ الانرجي انترن او ما كنحسبوهاش، ما كتحسبش هي، ولكن كنقدروا اننا نتابعوا التغيرات ديالها. يعني ديال طا او كنقدروا نتابعوا التغيرات ديالها، يعني لو فارياسيون دو انرجي انترن. مزيان. الوغ هادي بوين دابا شرحنا سي كوا سا انرجي انترن. واشنو كتساوي لنا لو فارياسيون دو انرجي انترن؟ كتساوي لنا انرجي انترن فينال موان انرجي انترن انيسيال. صافي. مزيان. الوغ قبل ما نشوفوا لو بروميير برانسيپ ديال الثيرموديناميك، نشوفوا واحد الرابيل تذكير بالنسبه للترانسفورماسيون سيكليك. مزيان. الوغ حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون سيكليك يعني ان ايطا انيسيال هي ايطا فينال. مزيان. حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون سيكليك، هي ايطا انيسيال هي ايطا فينال. مزيان، نرسموها هنا. ها هو دونك عندنا ايطا انيسيال نسميوها ا، ايطا فينال نسميوها بي. سي تري بيان. دونك غادي يدير لنا واحد ترانسفورماسيون، هذا ترانسفورماسيون الاول من ايطا انيسيال ايطا فينال، وعاود يرجع من ايطا فينال ايطا انيسيال. مزيان. الوغ هنا لو طرافاي ديالنا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ الا شفنا فوقاش كيكون عندنا لو طرافاي بوزيتيف، حنا نهضروا دابا على لو طرافاي. فوقاش كيكون عندنا دي رون بي بوزيتيف كنقولوا عليه انه موجب. سي لو سيستيم غوسوا دو طرافاي. مزيان. الا كنا حنا اللي كنعطيو لو طرافاي، حنا اللي كنديرو لو طرافاي. صافي. اما فوقاش السيستيم هو اللي كيدير لو طرافاي، هو كنقولوا عليه ان سيستيم افيكتيي دو طرافاي سي دي رون دبليو. مالها لو طرافاي كيكون نيجاتيف. هادشي شرحناه. صافي. هنايا غوسوا يعني حنايا اللي غادي نديرو لو طرافاي. غوسوا. مزيان. وهنايا افيكتي يعني ان السيستيم هو اللي كيدير لنا لو طرافاي. مزيان. سي تري بيان. الوغ الا مشينا من ا ل بي وبغينا نحسبوا لو طرافاي، هو لانتيغرال، هو هذا. تبع معايا مزيان. هو لانتيغرال يعني هو هذا اللي بالزرق، هادشي كامل. مزيان. ولكن عاوتاني شنو غادي يدير من بي لو ا؟ يعني اتجاه ماشي هكا. دونك تبع معايا. في الاول الاتجاه مشى هكا من ا ل بي، يعني شنو وقع؟ يعني لو طرافاي هنايا شنو تزادنا؟ هنا في ا وهنا في بي. كنعرفوا ان لو طرافاي اشنو كيساوي لنا؟ ناقص بي. دونك الا درنا لانتيغرال
بي اكستيريور فوا دي دو في. مزيان، يعني انه الا كانت هذا موجب يعني ان هذا يكون سالب. صافي، الا كان هذا موجب يعني ان لو طرافاي ديالنا غادي يكون كامل سالب لان نضربو في الموان. مزيان، فوقاش غادي يكون دلتا في موجب؟ اش شرحنا؟ الا كان هنايا بحال ترانسفورماسيون من ا ل بي، هنا غادي يكون لو طرافاي ديالنا دي دو في لو فارياسيون ديال لي شار ديال ماشي لو طرافاي بالك الفوليوم ديالنا ان غادي يكون بوزيتيف. مزيان، الا كان بوزيتيف يعني هنايا كنستنتجو ان لو طرافاي غادي يكون مالو نيجاتيف لان كنضربو في الموان. علاش بوزيتيف؟ لان مشينا من ا ل بي، يعني من في ا ل في بي، يعني انه تزادت القيمه ديال الفوليوم. يعني اذا درتي في بي ناقص في ا تعطيك بوزيتيف لان في بي كبر من في ا. مزيان، اشنو كيعني هذا؟ كيعني ان لو طرافاي ديالنا مالو نيجاتيف. حيت كيكون لو طرافاي ديالنا نيجاتيف اشنو وقع؟ ايفيكتيي هكاك، يعني انه لو طرافاي هو اللي عطانا، يعني السيستيم هو اللي عطانا لو طرافاي. مزيان صافي، يعني لو السيستيم ديالنا برودوي دو طرافاي. مزيان، الوغ يعني اشنو عطانا؟ يعني عطانا هاد المساحه كامله اللي بالزرق. مزيان، نديرو دابا باللون الاحمر. الوغ السيستيم ديالنا حيت حنا كنقولوا هنايا انه سيكليك، يعني من ا ل بي. سي تري بيان. الوغ هنايا من ا ل بي اشنو وقع؟ العكس، يعني راه من ا هذه هي ايطا انيسيال وهذه هي ايطا فينال. فهاد ترانسفورماسيون 2 هنا كنهضروا على ترانسفورماسيون 1. بالنسبه لترانسفورماسيون 2 دي دو في غتكون نيجاتيف. علاش؟ لان مشينا من في كبيره حتى لفي صغيره، يعني ايطا فينال هنايا في بي، يعني في ا، يعني دير في ا ناقص في بي. في ا صغيره من في بي دونك غتعطيك نيجاتيف. النيجاتيف مع هاد الموان يعني لو طرافاي شنو غادي يكون؟ بوزيتيف. يعني في هاد الحاله هادي اللي بالاحمر، هاد اللون اللي بالاحمر، هاد لو طرافاي هذا اشنو وقع له؟ يعني اشنو؟ غصوه، يعني انه حنا اللي عطينا لو طرافاي في هاد الحاله هادي. يعني الا جينا نشوفو المجموع، الا درنا هاد الزرق ناقص هاد الاحمر يعني غادي يبقى لنا هاد الزرق، يعني السيكل ديالنا سيكليك ديالنا، يعني انه السيكليك ديالنا يعني السيكل اشنو دار في التوتال؟ ان لو سيكل برودوي دو طرافاي. مزيان، يعني عطانا لو طرافاي. هذا علاش كيتسمى هذا سيكليك موتور؟ عقلوا ليه سيكليك موتور لانه عطانا لو طرافاي. الوغ نقولو سي سيكل موتور. مزيان، علاش؟ لان في هذه الحاله لو سيكل لو سيكل برودوي عطانا دو طرافاي دو طرافاي. مزيان، نفس الفكره فوقاش السيكل ديالنا غادي يكونسومي لنا لو طرافاي. الا كان العكس، الا كان العكس الاتجاه ديالو بحال هكا وداير هكا، سي تري بيان. الوغ في البارتي الاولى في لا ترانسفورماسيون 1 صافي، يعني من بي ان بي في شنو غادي يكون؟ غادي يكون نيجاتيف. وشنو غادي يكون هذا؟ بوزيتيف. دونك راه قلبنا دابا سيكل اخر. هذا ماشي سيكل، هذا ماشي سيكل موتور، هذا عاود تسميه اخرى كيتسمى سيكل ريسيبتور. كتبوها هنايا سيكل ريسيبتور. ريسيبتور. مزيان، الا جبنا نشوفو اشنو دار في الترانسفورماسيون الاول من بي ل من بي ل لقينا ان لو طرافاي مالو بوزيتيف. الا بوزيتيف يعني اشنو كيدير؟ غصوه، يعني حنا اللي عطينا لو طرافاي. مزيان، يعني انه كونسومنا لو طرافاي حيت عطينا له دونك راه كونسوما. ولكن في لا ترانسفورماسيون جوج هو اللي هابط هكا، عندنا دي دو في ني بوزيتيف. علاش؟ لان مشينا من ا ل بي، يعني من في من ا ل بي، يعني بي هي فينال، يعني في بي ناقص في ا تكون بوزيتيف، يعني غادي يكون هنايا بوزيتيف. ولو طرافاي ديالنا غادي يكون نيجاتيف. يعني في هذه الحاله اللي بالاحمر اشنو دار؟ دار لنا واحد افيكتي. افيكتي يعني لو طرافاي، يعني انه السيستيم هو اللي دار لو طرافاي، يعني عطانا لو طرافاي، يعني هو اللي بالاحمر. مزيان، الا درنا الزرق ناقص الاحمر لا ميم شوز غادي نلقاو ان السيكل اشنو غادي يدير؟
غادي كونسومي لنا دو طرافاي. كونسومي كتبوها هنايا، كونسومي دو طرافاي. مزيان، كي كونسومي لنا دو طرافاي. وهاد الحاله هادي كتسمى، هاد السيكل هذا كيتسمى السيكل ريسيبتور. مزيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان. قلنا ان لو طرافاي ولا شالور، لو طرافاي ولا شالور ماشي واحد الفونكسيون ديتا، يعني ماشي فونكسيون ديفيرونسييل توتال اكزاكت. علاش؟ لانه شرحناها، ما يمكنش انني نكتب دي دو كي ولا نكتب دي دو دي دو دبليو. علاش؟ لان هادو ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. علاش قلنا فوقاش كيكون هادو ديفيرونسيال توتال اكزاكت؟ الا مشينا من الايتا 1 الايتا فينال، ايتا انيسيال ايتا فينال، في واحد المسار، واحد لا شومان، واحد شومان 1، يعني واحد المسار 1، الوغ واحد لا شومان 1 صافي. ومشينا عاوتاني لا ميم شوز في الايتا انيسيال في نفس السيستيم، و ايتا فينال نفس ايتا فينال، ولكن مشينا في الشومان 2 مختلف، كنلقاو ان لو طرافاي وهذا كيتختلفوا. يعني الا قلنا لو طرافاي 1 مع لو طرافاي 2 يعني انه ما كيتساواوش، ولا شالور 1 مع لا شالور 2 ما كيتساووش. دونك اش نشوفوا غرافيكمون باش تفهموا. دونك هذه هي ايتا انيسيال اكزومبل، وهذه ايتا فينال. مزيان. انا اختارت واحد الشومه، واحد الطريق، يعني من الجهه هي هذه هي شومه 1. المهم انه بدا من ايطا انيسيال لايطا فينال. الا قلت لك شكون هو لو طرافاي تقول لي هو هاد المساحه كامله، هذه هي لو طرافاي. مزيان. الا اخترت شوما اخر يعني انه الا اخترت واحد اتجاه، واحد المسار اخر بحال هذا اللي دونك هنا هذا ها هو، اخترت انا شوما اخر من ايطا انيسيال لايطا فينال. دونك المساحه هي هذه، هذا سميوه شوما 1 وهذا شوما 2، يعني هذه 2، هذا اللي بالاحمر، اما هذا اللي بالزرق هو 2. كما كتلاحظ ان المساحه ديال لو طرافاي 1 اكبر من طرافاي 2، دونك ما كيتساووش. دونك هذا ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. فوقاش كيكون ديفيرونسيال توتال؟ الا كانوا متساويين صافي، الا كان ما كيتعلقش بالمسار. حيت كيكون عندنا الا كان لو طرافاي ولا لا شالور ما كيتعلقش بالمسار، يعني مشي باي اتجاه، فان النتيجه كتكون بحال بحال، لو طرافاي كيكون متساويين. دونك هنا كنقولوا على ان اننا عندنا ديفيرونسيال توتال اكزاكت. ولكن في هذه الحاله هذه كنستنتجوا ان لو طرافاي الى لو طرافاي لا شالور ماشي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك هذاك الشيء علاش كنقولوا لهم ما كنبدلهمش بهذا الرمز هذا، بل كنكتب لهم دي رون كي اي دو رون دبليو. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هذه البارتي هذه. الوغ دابا نشوفوا لو بروميير برانسيپ دي تيرموديناميك. لي بروميير برانسيپ دي تيرموديناميك نفترضوا عندنا واحد السيستيم كيلكونط كيما كان. دونك الا جينا نرسموه داير بحال هكا، سي بيان. هذا هو الايطا انيسيال سميوها ايطا ا، وهذه ايطا انيسيال فينال سميوها بي. مزيان. الوغ درنا واحد ترانسفورماسيون، ها هو ترانسفورماسيون 1 من ايطا انيسيال ايطا فينال. حسبنا لو طرافاي ديالو، لقينا دبليو، حسبنا لا شالور لقينا كو 1. مزيان. درنا واحد ترانسفورماسيون في لا ميم ايطا انيسيال ومشينا لايطا فينال، ولكن شومان مختلف، يعني مسار مختلف. سميو هذا مسار 2، يعني عطانا لو طرافاي 2 وعطانا لا شالور 2. مزيان. الوغ هذا ما كيساويش هذا، وهذا ما كيساويش هذا، متفق معايا. ولكن حيت شافوا داروا الحسابات ديالهم وداروا التجربه، لقاو ان حيت كنجمعوا لو طرافاي ديال الاول بلوس لا شالور ديال الاول، كنلقاو انه كيساوي لو طرافاي ديال الثاني بلوس لا شالور ديال الثاني. لا ميم شوز الا اخترت واحد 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 المسار اخر نسميوه 3، فان لو طرافاي 3 زائد لا شالور 3 كيتساوى صافي. دونك هذه هي اللي كتسمى دلتا يو،
وهو التغيرات ديال الانرجي انترن. مزيان، اشنو كنستنتجو ان التغيرات، ان لو فارياسيون دو انرجي انترن مالها ما متعلقاش بالشومان، يعني انه ني ديبوند با او شومان سويفي، يعني متعلقينش بالمسار. دونك سي تري بيان. دونك هذا هو لو بروميير برانسيب دي تhermodynamique، وهو انه لو فارياسيون دو انرجي انترن كتساوي لنا لا شالور بلس لو طرافاي. مزيان، فوقاش كنكتبو دلتا U فاش في ترانسفورماسيون entre deux états de équilibre. مزيان، si la transformation infinitésimale فإن d du U شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي رون Q بلس دي رون W. راه ما كنكتبوش دي دو كي، هادي راه ما كايناش، صافي شرحنا علاش. مزيان، الوغ هذا فيما يخص لا ترانسفورماسيون ديالنا. الوغ دابا نشوفو لي ترانسفورماسيون اللي عندنا. الا هضرنا على ترانسفورماسيون سيكليك فإن لو انرجي لو فارياسيون دو انرجي انترن ايغال زيرو. علاش؟ سي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. غنحاولوا نرسموا لو انرجي انترن بالنسبه، نرسموا شي اكزومبل. ها هي ايطا انيسيال، ياك هذا ايطا انيسيال، وقع لنا واحد ترانسفورماسيون الاول، ها هو مشى لايطا فينال بي. مزيان، من ايطا فينال عاوتاني نرجع ايطا انيسيال. دونك هذا كيتسمى سيكليك لانه بدا من ايطا انيسيال ورجع لايطا فينال هي بي. صافي، هذه ايطا اخرى، يعني مشى من ايطا ا لايطا بي ومن بي لا، يعني رجع لبي. هذا كيتسمى سيكليك. دونك هذه ماشي فينال، فوالا، يعني فينال وهي ا هي انيسيال و ا هي فينال باش تسمى سيكليك. مزيان، الوغ من ا لبي الترانسفورماسيون الاول، يعني الا بغينا ترانسفورماسيون في لا ترانسفورماسيون عندنا لو فارياسيون، ياك لو فارياسيون دو انرجي انترن من ا لبي. من ا لبي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا U، كنهضروا على ترانسفورماسيون الاول من ا لبي، كتساوي لنا U فينال يعني U بي ناقص U ا انيسيال. ها هي U فينال ناقص U انيسيال. بالنسبه للترانسفورماسيون الثاني، اشنو عندنا دلتا U من بي ل A. حنا كنهضروا على ترانسفورماسيون يعني بي هو انيسيال و A هو فينال. مزيان، يعني انه كيساوي لنا U A موان U B. مزيان، الا بغينا ترانسفورماسيون سيكليك، بالنسبه للترانسفورماسيون سيكليك فانه دلتا لو فارياسيون دو انرجي انترن بالنسبه لهذا السيكل هذا اللي عندنا سميوه سيكليك، يعني سيكل. اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا المجموع، يعني لا ترانسفورماسيون الاول بلس لا ترانسفورماسيون الثاني، لو انرجي انترن ديال لا ترانسفورماسيون الثاني بي ا. اشنو كيساوي لنا؟ هادي النتيجه ديالها هي يو بي ناقص يو ا بلس يو ا ناقص يو بي. مزيان، دونك يو ا تمشي مع يو ا و بي يمشي مع اي، دونك يبقى لنا زيرو. داكشي علاش كنقولو انه في الحاله ديال ترانسفورماسيون سيكليك لو فارياسيون لا فارياسيون عفوا دو انرجي انترن كتساوي لنا زيرو. مزيان، الا كانت لا فارياسيون دو انرجي انترن كتساوي زيرو، هذا كيعني ان دونك كنعرفوا ان لو فارياسيون دو انرجي انترن شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كيو بلس دبليو، يعني كتساوي لنا لو طرافاي بلس لا شالور. الوغ الا كانت كتساوي زيرو، هذا كيعني ان لو شالور كيساوي لنا موان لو طرافاي. سي بيان، داكشي اللي عندنا هنا. بالنسبه لو سيستيم ايزولي ne pas changer du chaleur et le travail. يعني كيكون عندنا le travail كيساوي le chaleur كيساوي لنا زيرو، et la chaleur كيساوي لنا زيرو، et le travail كيساوي لنا زيرو.
دونك نورمالمون 0 بلس 0. هذا كيعني ان لو فارياسيون دو انرجي انترن ايكال 0. مزيان. الوغ بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوكور ريفيرسيبل، الوغ حيت كنهضروا على ايزوكور يعني ان في كونستانت، كنهضروا على في كونستانت فوليم كونستانت. الا كان الفوليم كونستانت هذا كيعني ان لو طرافاي ديالنا كيساوي لنا موان بي في الانتيغرال ديال موان بي في دي دو في كونستانت. دونك هذا كيعني ان دي دو في كيساوي لنا زيرو، يعني الا كان كيساوي زيرو زيرو في هذا يعني زيرو، دونك لو طرافاي كيساوي لنا زيرو. دونك الا جينا لانرجي انترن، alors la variation de énergie interne فإنها كتساوي لنا Q plus W، حيث أن W كيساوي لنا زيرو. دونك نورمالمون غتبقى لنا la variation de énergie interne كتساوي لنا Q. صافي، هذه في الحالة ديال لا ترانسفورماسيون ايزوكور، يعني فاش كيكون عندنا في كونستانت. مزيان. بالنسبه لا ترانسفورماسيون ادياباتيك، كنعرفوا ادياباتيك يعني انه لو شالور ديالنا بالنسبه للادياباتيك فان لا شالور ديالنا ايكال زيرو. هذا كيعني ان لا شالور هو كيو ايكال زيرو. هذا كيعني ان لا فارياسيون دو انرجي انترن فانها كتساوي لنا لو travail. سي تري بيان، داكشي يعني شي حاجه بسيطه بزاف. وبالنسبه للترانسفورماسيون اخرين راه درسناهم في الحصص الفايتين. دونك بالنسبه للترانسفورماسيون ايزوتيرم ايزوبار اكسيتيرا كتطبق لا غولاسيون اللي درتيها كتطبقها في كيو وفي دبليو. بالنسبه لايزوبار اكسيتيرا كتعوض شي سامبلومون، هذاك الشيء راه شفناه في الحصص الفايتين. مزيان. الوغ اشنو قلنا انه لو انرجي انترن لا فارياسيون دو انرجي انترن ما متعلقاش بالشومان، يعني ما متعلقاش بالمسار. وهذا كيعني اش؟ كيعني اي مسار اختارينا فان كيبقى لو فارياسيون دو انرجي انترن متساوي. هذا كيعني ان دي دو يو فانه اون ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني نقدروا نكتبوا دي دو يو. مزيان. علاش؟ لانه ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني حيت كنقول ديفيرونسيال توتال اكزاكت يعني ان لا ديريفي دو اوردر دو ديال اي بارابور ا تي بارابور ا في فانه كيساوي المقلوب ديال هذا لا ديريفي دو اوردر دو ديال بارابور ا في بارابور ا تي متساوي. دونك وهذه غنتطرقوا لهم في الحصص الجايه ان شاء الله. بالنسبه اننا كنستنتجوا ان اي وهي de énergie interne est en fonction des temps. Donc فإن دي دو اي est en forme de نقدروا نكتبوها على شكل ديفيرونسيال توتال اكزاكت. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور ديال الترموديناميك.